اسهل طريقة لتحضير الجسو بنستخدم غيرة ابيض، اوكي، زنك بنشتريه من عند اي موان، نقوله عايزين زنك، ومية، معانا مية وغيرة ابيض وزنك. نجيب بولة هنحط كوبايتين زنك وربع غيرة ونخفف بالمية. الجسو ده هنستخدم فيه كوبايتين زنك لربع غيرة ابيض. هنحط ربع الغيرة الابيض. الخلطة هستخدم ظهر الفرشة، هقلب لحد ما الخليط يبوش كل الزنك في الغيرة الابيض. ما حسيت انه شوية باش، هرجع بالفرشة نفسها وهقلب كده لحد ما اتأكد ان كل الزنك داب. هفضل اقلب لحد ما اتأكد ان كله مختلط ومتجانس. القوام بتاعه بيكون سايل علشان هندي كذا طبقة على التوال، مش بنشتغله تقيل، بنشتغله سايب وبندي اكتر من طبقة. ده هيبدأ يبان هنا قد ايه الخليط بدأ انه يبقى متجانس، يعني خلاص ما بقاش فيه كلاكيع فيه. برضه هنفضل نقلب لحد ما نتأكد انه تماما بقى صافي. بالشكل ده نكون حضرنا جسو سريع تغطية التوال، عبارة عن غيرة ابيض وزنك ومية. بعد ما نتأكد من التقليب كويس هنبدأ نجيب التوال ونفرد عليه طبقات طولية وعرضية رقيقة، نتأكد ان كل طبقة تماسكت، وبعدين ندهن الطبقة اللي بعدها. ندهن حوالي 5 طبقات، 4 أو 5 طبقات على التوال ونسيبه ينشف